شوف ما شاء الله ما شاء الله. قرب لعندي لهون معلم. اهلا وسهلا فيكم زباين دار الكرم، دار الكرم داركم. اليوم وصلتنا بضاعة لبنانية وبضاعة أردنية. البضاعة اللبنانية ما شاء الله، شوف الجنريك عندك هون، الحصرم، هاي الاسكدنية ما شاء الله، الحبة الجامبو حلوة مثل العسل. عندك الفاصولية، القرعون، شوف ما شاء الله القرعون. وهذا اللوز طبعا لوز طري طري على الاخر. وشوف ما شاء الله السلق كيف الحبة، كله حبة موحدة. عندك هون البضاعة الأردنية، الورق العنب بال box، بال box كامل. وهي البطاطا الغزاوية، هاي وصلتني جديد البطاطا الغزاوية. وعندك هاي شمام الندى، حلو مثل السكر السكري. وهي عندك هون الزعتر طبعا غني عن التعريف، والمريمية. عندك الحاملة، وهي البامية zero، شوف ما شاء الله كله وصلنا تازة و fresh. وهي الفول البلدي، وهي العجور، شوف ما شاء الله. كمان عنا شوف ما شاء الله على هالكرزات، الحبة موحدة من فوق ومن تحت، حبة واحدة. أهلا وسهلا فيكم زباين دار الكرم، وين ما كنتوا شرفونا تنورونا.